ألا رفيسه دقنا في كازا، المذاق تماما بحال ديال الدار، وما كاين ما احسن من شي دكه داتي باش ندوزوه. هذا المطعم اول مرة نجرب الاكل ديالهم، الاسم ديالو كانتي كاب، وكاينين في عين السبع مقابل مع سوق الفردوس. مطعم عائلي زاز ونقي، البلاصة مضويه وعندهم تيراس، وكل اربعاء تلقاو عندهم رفيسه. وبسم الله ندوزو لمرحلة التذوق ونبداو بالسلطات. هذه salade César ب 55، كاع السلطات كيجيو ب sauce séparée. تقديم السلطة رائع وكيفتح الشهيه. salade César عامرة دجاج، فقط la sauce César جاتني خفيفة كبنه. و salade pêcheur خديناها ب 66 درهم، سلطة منوعة فواكه بحر، وهاد المرة l'assaisonnement هو هذاك. واللي لفت الانتباه ديالي عندهم هو تقديم المشروبات الرائع. فاش سولتهم قالوا لي ديما المشروبات كيخرجوا هكذا. الشيء علاش كنقول لكم ديما وريوهم الفيديو قبل ما تكومونديو. ال milk shake الثمن ديالو 35، وهذا الكوكتيل الاسم ديالو Seven Heaven ب 45، واحد من les cocktails الرائعين ديال كازا. واشنو تقدروا تلقاو عندهم كاطباق؟ بما اننا جينا نهار الاربعاء لقينا الرفيسه. الرفيسه وصلتني ريحتها وعرفتها غتكون بنينه. الرفيسه كيحطوا معها كاس ديال اتاي شمالي مسقينها مزيان.